ايه اللي جابك هنا؟ بقول ايه اللي جابك هنا؟ رجليا يا برجاوي. هكسرها لك. اخلص، ده انا ادشدش لحمك قبل عظامك. ده انا عصافير وستة، ده انا اللي يحك لي على مناخيري اضيعه اضحضحه يا برجاوي. ده انا ارض جو يا برجاوي. ايه يا عصافيره؟ والنبي يا عم نزلني. انت مش سابق خطبتها وانا قلت لا؟ حصل يا بيه. امال ايه اللي جابك هنا تاني؟ انا جيت يا سعاده البيه خدمه انسانيه، خفت لا تموت نفسها لو ما جوزتنيش. ايه احسن من انت عصافيره؟ لا يا بيه، ده انا فوق وانت تحت. ايه؟ انا تحت وانت فوق.